تعالوا مع بعض نحضر غدا سهل وسريع ومبياخدش مننا وقت خالص. اول حاجه معانا بقى هنعمل بابا غنوج، بحب اعمله على النار كده عشان بياخد طعم وريحه الشوي كده بيبقى خطير. تاني حاجه هحضرها معاكم اللحمه. هجيب بقى حله كده وهنزل بشويه من الزيت، وهنزل كده بقطعه من الزبده الفلاحي. مهما كان اللحمه فيها دهون بحب احط برضو سمنه بلدي او زبده فلاحي، لانها بتنقل طعم اللحمه في حته تانية خالص. واكون محضره معايا كام فص كده بقى من المستكه بقى برضو خطيره، تدي ريحه تجنن لاي لحوم او فراخ، بتبقى حلوه جدا. اول بقى ما الحله ما تسخن كويس جدا بكون بقى جايبه اللحمه القطعيه دي من وش الفخده، جايباهم مقطعاها مكعبات صغيره. هبتدي بقى انزلها كده بقى في الحله عشان تاخد صدمه كده وتقفل على كل السوائل اللي جواها، وبعد السوا بتبقى محتفظه كده بطراوتها وبتبقى خطيره. يعني الخطوه دي محدش يستغنى عنها، لانها فعلا بتفرق في الطعم، وبعد السوا بتفرق في طراوه اللحمه نفسها. وطبعا بقى لو اللحمه فيها قطع كده من الدهون البسيطه بتدي طعم خطير برضو. اول بقى ما بتسخن كويس جدا كده وبتاخد لون حلو كده من تحت، ببتدي بقى ان انا اقلبها. يعني انا ما اقلبهاش الا لما تاخد لون الاول. اول ما تاخد لون ابتدي بقى ان انا اقلب فيها لغايه ما برضو خليها تقفل برضو من الناحيه التانية. وما ننساش طبعا نقلب البتنجان من كل جنب كده عشان خاطر يستوي من كل اتجاه. خلصت بقى اللحمه وقلبتها الناحيه التانية لغايه ما تاخد برضو لون كويس جدا من كل جنب. هي بس دي الخطوه الوحيده اللي بتاخد وقت، غير كده مفيش اي حاجه بتاخد وقت. هكون بقى محضره معايا بقى كده كيلو من البصل. انا هنا مستخدمه كيلو من اللحمه، قدامه على طول كيلو من البصل الابيض. هقطعه بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بقطع البصلايه نصين، بعد كده النص ده بحطه على البلانشة واقطعه مره كمان، وبعد كده بروح مقطعه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اهم حاجه يكون رفيع خالص بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، كل ما بيبقى ارفع كل ما بيبقى احلى. ممكن برضو تعملوها في المكنه بتاعه الشيبسي، بتقطعوه كده بيبقى طالع شرايح رفيعه خالص كده، بيبقى حلو جدا. خلصت بقى الكميه بتاعتي كلها. عايزه اقول لكم ان كميه البصل مش كتيره خالص اصلا. في نهايه الفيديو كده هتشوفوا البصل والصوص بتاعه خطير، وطعمه بيبقى حلو جدا، ويبقى اطعم من اللحمه نفسها كمان. هبتدي بقى انزلهم بقى على اللحمه بعد ما خدت لون بالشكل اللي انتوا شايفينه ده من كل جنب. هنزل بقى البصل وهفضل بقى اقلب كويس جدا كده البصل مع اللحمه لغايه ما البصل كده ياخد من لون اللحمه او يدبل كده حاجه بسيطه خالص. واكون محضره معايا بقى كده كام قرن كده من الفلفل الحامي. انا بحب الاكله دي تكون سبايسي كده، بتبقى طعمها حلو قوي. طبعا لو مش حابين الاكل يكون سبايسي ممكن تحطوا فلفل رومي عادي، بس الفلفل الحامي بيدي طعم خطير وبينقل الاكله في حته تانية خالص. هقطعه رفيع خالص بقى كده وهنزلهم على اللحم. هقلبهم برضو مع بعض تقليبه كده، واكون محضره بقى معايا توابل. هنا انا مش بحط توابل كتير خالص لان اللحمه طعمها اصلا لوحده يجنن، فانا مش عايزه احط توابل كتير ومش عايزه اضيع طعم اللحمه. فكل اللي انا هحطه فلفل اسود وملح ومعلقه ونص كده من السماق لو متوفر عندكم. لو مش متوفر ممكن تضيفوا بدل السماق معلقتين كده كبار من دبس الرمان، بس السماق بيدي طعم كده مزازه حلوين قوي. حطيتهم بقى كده ومعاهم كمان كام ورقه كده من اللورة، ومعلقه واحده بس تكون متوسطه كده من معجون الصلصه او معجون الطماطم، وهقلبهم تقليبه حلوه مع بعض كده. اغلفها كويس بالتوابل. هكون محضره معايا بقى كوبايتين من الميه بدرجه حراره المطبخ عادي، او لو حابينها بتغلي مفيش مشكله. هنزلهم بقى كده على اللحمه. انا مش عايزه الميه تغطي اللحمه خالص، انا بس عايزه احط ميه لغايه ما اخلي الميه بس توصل لغايه اخر مستوى اللحمه من فوق كده، وهغطي عليها بقى وهسيبها بقى تستوي من ساعه ونص لساعتين على نار هاديه خالص مع التقليب طبعا. هحضر بقى معاكم الرز بالشعريه. حطيت شويه من الزيت وقطعه من الزيت الفلاحي وكام فص كده من المستكه، وهنزل بكوبايه من الشعريه.
هفضل بقى اقلب فيها كويس كده، الشعريه مش بتتساب واروح اجيب حاجه وارجع، لازم افضل اقلب فيها كده لغايه ما تاخد لون من كل جنب. وطبعا ما ننساش البتنجان، هحطه بقى ارفعه على الطبق واركنه على جنب لغايه ما يهدى. هفضل بقى اقلب لغايه ما ياخد اللون اللي انا حباه من الشعريه. ويكون معايا رز بقى كده انا جايباه مغسول كده ومتصفي وجاهز كده للاستخدام على طول. كوبايه الشعريه نازله عليها ب3 كوبايات من الرز، وهقلبهم بقى كويس جدا مع بعض لغايه ما اخليهم يتغلفوا كلهم بالزيت والزبده عشان يطلع معايا مفلفل كده وطعمه حلو. هنزل كمان بالملح وقلبتهم مع بعض، وكده بقى الرز جاهز معايا. وهركنه على جنب لغايه ما اكون خلاص اللحمه تكون داخله في السوا، ويبقى فاضل تلت ساعه ارفع بقى الرز ده على النار واسقيه بالميه بتاعته. انا هركنه على جنب دلوقتي لغايه ما اخلص بقى البتنجان واللحمه تكون دخلت في السوا. البتنجان بقى هسيبه بقى يهدى خالص كده، بس هفتحه نصين الاول وهسيبه يهدى لغايه ما يبرد خالص عشان اشتغل بقى بيه. هيكون معايا بقى كبه، او طبعا لو ايد هون ممكن تحطوا بقى التوم. معايا 4 فصوص من التوم وقرنين فلفل حامي، ممكن تستبدلوه طبعا بفلفل رومي. وهنزل كمان بقى كده بليمونه. هنا بقى البتنجان ما بيستغناش عن الليمون والخل علشان كمان لونه ما يغمقش معايا. نزلت بقى بالليمونه كلها، وهنزل كمان بقى كده بشويه من الملح، ما نكترش الملح عشان الخل والليمون. وكمان بقى معلقه كبيره كده من الخل، وهنزل كمان بمعلقه من الكمون، وهضربهم كويس في الكبه. بيبقى معايا بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. البتنجان بعد ما هيجي بقى وبرد خالص بشيله بكل سهوله بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، مش محتاجه ان انا اقشره ولا اي حاجه. انا بقسمه نصين وبعد كده بالمعلقه بالراحه خالص كده واشيل كل القلب بتاعه بكل سهوله من غير اي بهدله خالص. هجيب الجزء التاني اهو واشيل القلب بتاعه بالشكل ده كده. ودي احلى سلطه بحبها مع اي حاجه بالرز، بجد خطير وطعمه حلو قوي ومفيد كمان. هضيف بقى على البتنجان الخلطه اللي انا عملتها، وهنزل كمان بقى بمعلقتين كده ل3 من الطحينه. انا بحبه بالطحينه قوي، يعني زودوا الطحينه براحتكم. واحط كمان كده كام ورقه كده من البقدونس، فرمتهم كده بالسكينه ونزلتهم كمان على البتنجان. وهنا بقى ما بحبش اضرب البتنجان خالص في الكبه، انا بحب بقى اقلبه بالشوكه كده عشان يبقى ليه قوام كده طعمه خطير. كده خلاص بقى بابا غنوج جاهز معايا. هبتدي بقى انا احطه في طبق التقديم، وهنزل بقى من على الوش كده بشويه كده من زيت الزيتون او زيت النباتي زي ما تحبوا طبعا. وكده معاكم احلى سلطه بتنجان او بابا غنوج، بجد خطيره. كده جهزته خلاص. هبتدي بقى ان انا اسوي الرز عشان خلاص اللحمه دخلت في السوا كويس جدا، وهسيبها تلت ساعه كمان على النار لغايه ما اسقي بقى الرز بتاعي. انا هنا كنت مستخدمه كوبايه من الشعريه عليها 3 كوبايات من الرز المصري. نزلت ب4 كوبايات من الميه اللي بتغلي. اهم حاجه تكون بتغلي، مش بتخلي الرز ياخد معايا وقت خالص، وبيجهز معايا في ربع ساعه او تلت ساعه بالكتير قوي. قلبتهم بالشكل ده كده، وهسيبهم بقى كده على النار اول دقيقة بس ياخدوا غلوة واحدة بس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هوطي بقى على النار خالص وهقلبه تقليبة كده من تحت لفوق كويس، وهغطي عليه بقى واسيبه كمان 10 دقايق لغاية ما يتشرب المية خالص على نار هادية جدا. بعد بقى كده ال10 دقايق ما بيعدوا بفتح عليه بقى، بتلاقوا بقى احلى رز بجد خطير. مش قادرة اقول لكم بقى مفلفل ازاي وطعمه يجنن، وريحته كمان المستكة هنا مدية ريحة خطيرة مع الزبدة كمان، بجد حلوة قوي. اللحمة بقى هنا خلاص استوت معايا زي ما انتم شايفين كده. عايزة اقول لكم بقى مش قادرة اقول لكم على ريحتها، بجد حلوة قوي وسهلة وسريعة وطعمها خطير بجد. هي بتاخد وقت شوية على النار، بس بجد اللحمة بالذات لما بتاخد وقتها على النار بتستوي كده وبتدي طعم خطير، بيبقى طعم مظبوط بجد.
احنا نحضر كل حاجاتنا ونسيبها على النار كده ساعتين، بنسيبها على نار هادية خالص، دي اهم خطوة انها تكون على نار هادية. احنا ممكن نرفع عليها النار عادي ونزودها من المية ومش هتاخد معاكم وقت كتير، بس لما بتقعد على نار هادية بتديكوا طعم مختلف تماما. شايفين بقى عاملة زي الزبدة حرفيا، طعمها خطير وناعمة خالص كده وحلوة قوي، بجد هتعجبكم. جربوها بقى وقولي ايه رأيكم، وبألف هنا. ولو عجبكم الفيديو لايك وسبسكرايب، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد.